Bonsoir les amis, salam alaikum. Nous sommes toujours le 15 janvier 2022 où اليوم هنهضرلكم على un fait. Oui, vous le devinerez jamais. في التمسة درت لكم واحد 6 ولا 7 فيديو على تمسة لا ولاية تاع الترافيك تمسة وبين العادة حكيت لكم كاع كيسكي سباس في تمسة هذه. تمسة هذه ما كان ني لي جوزين ني ريان، الناس قاعدة غير ترافيكي بين تمسة وتونس وبين العادة. سي ان اندروا وين تو سو فون تو رسال فول سرقة لي ترافيك تاع الكوارت، ترافيك تاع الطوموبيلات، دي فواتور يخدموا لهم الكوارت في بين العادة وتمسة ويدخلوهم لتونس. دونك تمسة هذه سي اون ريجيون. بون واش نقول لكم، انا ما عندي ما نقول لكم. تمسة هذه سي اون ريجيون وين الفقر كاين، يا دو لا ميزير باسكو لي جون تما ما يخدموش يا با وين يخدم. كان ان سول تريك تاع الفوسفات فيها الدخله باش تدخل تخدم عند اليوزين تاع الفوسفات فو افوار فريمون دي بيستون تاع البوينغ. دونك لي جون ولي موان جون لكن غير حاجه ترافيك. دونك لو ترافيك بين قلنا تونس والجزائر، يخرجوا السلعه منا يديوها لتونس ويجيبوا من تونس السلعه لهنا. هادو كاين اللي عندهم طريق على جال يدخلوا يخرجوا بالكوارت ليغال بلي باسبور ويروحوا لتونس في الطوموبيلات، كاميوات دي كاميونات يروح الصباح يجي العشيه ولا يجي غدوه، يجي مسلع يدي السلعه ويجي. وعندهم كومون اون ابيل سا اون جارغون تاع الترافيك، عندهم طريق هما يقولوها عندهم طريق. دي كوتي د لا تونيزي من هنا سي ما كان حتى كونترول. نقول لكم انا نروح جوبسيرف كي نستنى باش يديروا لنا الكوار، نستنى إلي مالورو دو لدير نستناو باش يديروا لنا الكوار. الناس انا نستناو ناس كبار ولي طاكسيور اللي يديو الشعب يجوا بهذاك قد ما درت الطوموبيل نقولوا 10 بيرسون، يحكم لي 10 باسبور ويعقبهم من هنا عند الشاف، والشاف يخرج للكونطوار يجي يديرهم له ويعطيه. سي نورمال لو طاكسيور يخلص. بون سا سي كوني مي سا نوز انتيريس با، سي لا تونيزي بين دبر راسهم. حنا سكي نوزان سيكويان دو ترافيك، الناس رايحه جايه يروحوا هذا ما يخدمتهم. عندهم طوموبيلات، عندهم دي كاميون بي اف ام هذوك دي اف ام ولا شني ولي 404 باشي رايحين جايين، ولا ما عندهمش الطريق ويزال با بي سكيفو يدخلوا بار لي فوا ديتورني سيتادير فروديولوزمون يقطعوا لا فرونتيير على الغيب. وهذا تونس قلت لكم سي ني دو مالفيتور. حاجه الناس وانا عندي نسابي يسون اون فامي تري كونو ا تي بي سا. حاجه الناس اللي لاباس عليهم ويخدموا ولاباس عايشين دروك، مي يفو دير لا ماجوريتي سي دي ترافيك. الوغ واش نقراو اليوم في الجورنال؟ نقراو في الجورنال تبسا فوس موني بليزيور اريستاسيون. حكموا 2 اوبيراسيون لا بوليس، 2 اوبيراسيون. واحد خادم ليكيفالون تاع 169 مليون اون فوس موني تاع 2000 دينار. جايب خدم 169 مليون، خلى 69 وجاب 100 مليون وقاعد حكموا لا بوليس او مومون اللي تي اون دو نيغوسي يبيع لي 100 مليون فوس موني، يبيعها لواحد ولا زوج ولا مش عارف شحال هذاك اون سوم قال 70 مليون. شفتوا؟ ولا دوزيام افير كيف دون ان اوتر باكلا تاع تبس الجوي هذوك كيف اسمها العقره ولا مش عارف اسمها، حكموا كاع الناس باش تشوفوا باللي
comment الناس عايشين بالترافيك toute forme de trafic وانا بالكم le proverbe français واش يقول ça a été prouvé hein qui vole un œuf vole un bœuf اللي بدا يسرق البيضه غدوه يكبر وتولي البيضه هذيك ما تشبعوش يروح يسرق البقره هكذا الناس هذو عايشين بلا خدمه يرولوا دون دي فواتور لاباس عليهم بالطبع دي فواتور كي كوت jusqu'à 400 millions entre 250 400 millions وما يخدموش et ils sont connus par les services de police personne ne s'intéresse à eux منين يجيبوا في الدار souvent كي يعيطوا الواحد يحكموا اكزامان سيتياسيون يعيطوا يقول له منين نشري الطوموبيل يقول له ماني بزنس راني نشري نروح الخردة نشري من ايه ونبيع من يخليه يروح الناس فاهم alors que ça nécessite un travail très complexe c'est-à-dire recenser les gens les عايشين شغل هذاك عايشين ريش ويدوروا الطوموبيلات ونعرفهم باللي شمالة هادو il faut les surveiller il n'y a pas c'est une affaire de trafic de drogue كاين trois genres de trafic في بسام بين العالم كاين trafic de drogue trafic تاع الكوارت spécialiste تاع الكوارت تاع الطوموبيلات و trafic تاع السلعة هذه اللي يخرجوا يديو لتونس هم لي ترافيك اللي عايشين بهم لي جون دو تيبيزا وعايشين لاباس عليهم لاباس عليهم قلت لك يبخل دي فاكونس ويروحوا يدخلوا نهار يحوس نهار يحبس الخدمه يروحوا لتونس ويعرفوا يروحوا لتونس ويكلوا في لي غران زوتيل وكلش فوالا دونك فوالا نحن هeureusement que la police elle travaille راك تشوف la police elle travaille la DGSN et surtout depuis l'arrivée du nouveau directeur général le nouveau DG actuellement c'est M. Benchik là vraiment il a donné un coup à la police algérienne ils sont opérationnels la police واقفين على les responsables وراهم يخدموا très bien ويعطيهم الصحة parce que انايا نقرا 4 à 5 journaux في النهار ونزيد نتبع لي زانفورماسيون تشوفوا لي كود فيلي تاع لا بوليس ما نحش نهضر لكم على لي بتيت فيتيليتي تاع اللي يسرقوا لي كابل ويسرقوا هذا مي لا بوليس ترافاي surtout le service تاع لا BRI هذا la BRI brigade de recherche et d'investigation vraiment ils sont formidables c'est des jeunes ils sont très intelligents ils sont beaux ils sont forts ils sont opérationnels كي يطيحوا على واحد ما كانش et moi je les encourage à augmenter les arrestations باش نحكموا les bandits هادو mais عندنا problème on n'a pas assez de place dans les prisons وراح نديرو انا قلت درت فيديو عندها 3 mois au lieu de construire des logements au lieu de construire des prisons ها عندنا بروبليم كارسيرال ما عندناش وين نديرو لي بون ديالو كون نبداو نلمو في الناس ما لقاوش نديرو لي جوج سون اوبليجي غير تجيب الواحد يطلقوا ليبرتي بروفيزوار وين نديرو يا با ما كانش وين نديرو دونك يقول خليه يشارع برا السلام عليكم